العراقي موجود بالمناطق الجنوبية، أو صار هذا الموقف في بعض المحافظات الجنوبية. امرأة أرملة ولديها 7 بنات أو 6 بنات، ولا تملك سوى غرفتان من الطين والشرف. الله الله. ولديها أخ ثري ولديه مبالغ هائلة أو هائلة، فجاءت إليه فطلبت منه مبلغا من المال، فأعطاها تلك المبلغ. وفي اليوم التالي جاءها وطرق الحائط لأنها لا تمتلك باب. الله. جعلت عباءتها سترا لها. الله. فقال لها: أعطيني المبلغ لأنك إذا صرفتيه لم توفيني الدين بعد. فكانت عيناها على الأرض، فرفعت رأسها برأس أخيها، قالت لها: أخوي ايش قلت؟ بس قرب حذاي. أخوي ايش قلت؟ بس قرب حذاي. اللي هو مقلقل أخاف يسمع الناس. الله. فشلة من ولو مستحي عقبه يشمهن شيلات حلقك مخرط الراس. الله. أخوي ايش قلت؟ بس قرب حذاي. اللي هو مقلقل وخاف يسمع الناس. فشلة من الولو مستحي عقبه يشمهن شيلات حلقك مخرم الراس. اشتميتك قبل لا توصل الباب، وطلع لك شو اسمه هذا الجو الاقواس. اشتميتك قبل لا توصل الباب، وطلع لك هذا شو اسمه الجو الاقواس. قلبه طلع لك بيده بستان، حسباله جبت لاختك ورد ياس. الله. عافية ابن امي، عافية ابن امي، جايب وقفتك فيت. عافية ابن امي، جايب وقفتك فيت. اظنك رايد تقلد لعباس الوقف راس الخواتم، وقف راس الخواتم وانت ما عيب، هم واقف لي لكن هيك على الراس. الله. عافية ابن امي، جايب وقفتك فيت. اظنك رايد تفوق على عباس الوقف راس الخواتم وانت ما عيب، هم واقف لي لكن هيك على الراس. تلقيتك غصن بست حمامات، وانت منين ما صد لك صرت فاس. تلقيتك غصن بست حمامات، وانت منين ما صد لك صرت فاس. حليب ام البنين شلون الاقيه؟ لا حليب ام البنين شلون الاقيه؟ ونقع ثياب خشمك وفرك الساس. انت صرفا يما خيته وشامر سنود، ايش علامه وما شمر لك مجعة احساس. الله. النشر والتوزيع الشبكي حسين الخزاعي.